هنا رانا في المقر الجديد تاع ابو مسلم، الشيخ المعروف الجزائري بالشيخ بالاحمر، راهو فتح المقر تاعو رسميا. نقول له مبروك عليكم، مبروك على الناس كامل، الناس اللي راهي مرضى. راهو فاتح المقر تاعو. كي تكونوا جاي من الجزائر في l'autoroute تدخلوا وين كاين بالعسل، بلاصة اسمها سيدي خطاب عند ال rond-point تما، بلاصة شابه. وحنا نقولوا بارك الله فيك ويعطيك الصحة على الشيء اللي راك دير فيه، وحتى انت اجرك الله. خلوكم دوكا تشوفوا المقر تاعو باش تكونوا لا هاي. عيني عيني بيت تسنى عقلي ما تهنى حسيت عليك جيران شهدي عينك وقعدوا تبو الزور لا هي. هذه المناسبة احنا نهنئوا كامل المرضى الجزائريين. احنا كاع رانا مقيوسين، الشعب الجزائري كاع راه مقيوس. احنا بهذه المناسبة السعيدة، الافتتاح الرسمي، وخلي الكلمة بسم الله بهذه المناسبة. على كل حال نتمنى ان شاء الله تكون هذا الافتتاح يكون مبروك لشيخنا بالاحمر، ونتمنى ان شاء الله ان الناس يعني ترتاح، يعني الراحة في الشفاء. ونتمنى ان شاء الله الناس اللي يجيو يعني باش يحوسوا على الراحة، ان شاء الله يصيبوا الراحة في هذا المكان بحول الله. هاي ان شاء الله. السلام عليكم. ان شاء الله الرحمن الرحيم. الحاجة اللي نقولوها نختصروها في كلمة مليحة، يا الحمد لله رب العالمين سخرنا رجال، لان الامور راهي مخلطه، رانا الزقافه ما تعملش عقلك، الحياة راهي مخلطه. واه خاطر انا نقول نزيد الزوجة خاطر تتخلط الحياة. الحمد لله راه محلولنا، اللي عنده شي حيه يجينا، الحياة راهي ça va pas. وشكرا شكرا، بارك الله فيكم. هيا بسم الله، واحد، ابدا من فوق. أربعة، 95 حسب إن شاء الله تولينا حاجة تولينا. يا لا ناقص عليا شريك يا بيدو ما ناقص عليا كمالي بيدو ما ولا سكت. محمد واخويا بارك فيك. لا ندير لكم. حلو الحبوبه الشارع هذيك. لا استنى، مش ما تهتنيش، هذه انت حسبتها وانا وياك ناكلوها. واخويا يا جماعة ربي يحفظكم. محمد محمد ويحفظنا. لا لا مش حاجة. قطع عطيك معاه. خذ الواد وسير بالدرجة وفي البطاح تبقى جماعة تبان هادو صلاح المهاجة، قول لهم الفاس جيت انا وشد كتاب من عند اللي راه يتلجى صفا اللي من في بلا طلاب كان يدير عراس من برجة. قلبي تفكر الوطن والهينة يا السهوة ركوب الخيل مشغل.